مرحبا، جاهزين للعد؟ عدوا معي يلا. جول لعلي الفضل، ويا سلام جول لعلي قصاص. بيرجع هدف لمسعود جمعة. روقوا روقوا، علي قصاص بيسجل من جديد. بنكمل مع مسعود جمعة كمان مرة، وعلي قصاص بحطها مرة تانية. محمد صادق يا عين، مش معقول يا علي قصاص، مش عم لحق عليك. مسعود جمعة عن جد كبير كتير، يا ويلي يا ماريوس، عظيم عظيم. علي قصاص عطول مرعب، مسعود جمعة مدمر بالفعل. محمد صادق يا حريف، هلا هلا بنيامين بواتينج، هلا. قد ايه صاروا؟ ايه 14 جول، يعني 18. كيف؟ رح خبركن. لعب نادي الوطن لهلا من بداية الدوري العام لكرة القدم موسم 2025-2026 6 مباريات، ربحهم كلهم وحقق العلامة الكاملة، يعني 3 نقاط بكل فوز. بيطلع رصيده حاليا 18 نقطة ومسجل 14 هدف ومتلقي هدفين. بعدنا بأول الطريق والدوري بعده بأوله. قطعنا الأنصار بالأول وتخطينا الصفا وغلطنا شباب الساحل وانتصرنا على البرج واجتزنا العباسية، فرمنا العهد والعداد عم بيسجل أهداف ونقاط. مين راح يسجل المرة الجاي؟ وكم جول؟ لنزيدهم لرصيدنا، وقديش حيصير معنا نقاط؟ كل هالأخبار معنا بشبكة شعب النجم العظيم، أول بأول بتعرفوها ومنتابعها سوا.